الوضع القياسي بتاعك، تكلفة الطاقة ستاندرد متوزعة على المنتجات ازاي، ممكن تتفرج عليها هنا، تفك الزائد دي وتوصل للبند اللي انت عايزه في التحليل. يعني انا ممكن احلل اقول له والله اديني اجماليات، فشفت تكلفه الطاقه والعماله والاضافه وهكذا من كل البنود بقى اللي انت ايه التبويبات اللي هتبوبها، ويفرجك على التحليلات بتاعتها اتوزعت ازاي قياسيا على المنتجات. لان شجره البيل اوف ماتيريال دي، شجره المواد دي، الشكل القياسي للمنتجات بتاعتي بتكلفني ايه خامات وتكلفني ايه اعباء كشكل قياسي، فتقدر تاخد تحليلات اللي هو من التقرير ده على الوضع القياسي. الوضع القياسي ستاندرد، ان البند ده هيكلفك ايه، الوحده الواحده في شجره المنتج، الكميه، الكلام ده كله بيكلفني ايه، وبيكلفني اجمالي البند ده كله ايه، وتفاصيل كل واحد منهم ايه، وممكن تفكه لي لأوامر إنتاجية حصلت فعلا بالفعل، وهكذا. طيب في كمان واحد من التحليلات انك انت تقدر تعمل مقارنة ما بين التكاليف بقيمها اللي وزعت في قياسيا على المنتجات بتاعتي. فده من ضمن الايه الحاجات اللي موجودة بالنسبة ل يعني تحليلات ومراجعة الوضع القياسي. طب انا بقى في العمليات هنا انا اشتغلت فعلي، فيقدر يفرجك بقى على الفعلي اللي اشتغلنا بيه. طبعا احنا مستبعدين من القائمه دي انواع اوامر الانتاج، اوامر الانتاج اللي هي كانسل حالتها ملغي، علشان ما باخدش في اعتبار الملغي، انا باخد في اعتباري اللي هو تم الانتهاء منه تماما، اتعمل له اقفال، او منتهي ولسه ما اتعملوش اقفال، او قيد التنفيذ راننج يعني شغال حاليا. فتقدر تتفرج هنا على التحليلات بتاعتك للاوامر الانتاجيه وفقا للحاله، او اقول له لا رتب حسب الامر الانتاجي. فممكن تشوف الامر ده خد معاك تكاليف شكلها ايه. طبعا عندك الاعمده هنا تقدر تخفي وتقول له مش عايز ده مثلا، مش عايز، وهكذا. فممكن تخفي ايه اعمده وتظهر اعمده على حسب انت عايز تشوف ايه من المواضيع، الكميه المتوقعه، الانحراف. فتقدر تتفرج على مثلا أوامر الإنتاج، لو أنا هقول له رتب لي بأوامر الإنتاج أو بالحالة، أنا كده بالحالة، فممكن أقول والله قيد التنفيذ ده، ممكن أشوف بس قيد التنفيذ. أو عندك فلتر، إنك تقول له إيه أنا عايز أفلتر، عامل تصفية، أقول له هات لي الحالة، هات لي قيد التنفيذ بس. فبقيت أنا شايف قيد التنفيذ بس قدامي، مطلوب مني إيه بقى ليه وصرفت إيه عليه. فبيقول لك بقى هنا تحليلات أنت صرفت إيه، ومطلوب منك إيه تكلفة كل بند من البنود، والكمية القياسية المطلوبة للإنتاج. المطلوب للإنتاج طبعا ستاندرد مطلوب 130، لكن إحنا فعلا إيه اللي عملناه 131، لأن عندنا انحرافات. يعني إحنا تعملنا أدي الانحراف أهو، قال لك واحدة وهكذا. طيب تكلفة الانحراف، فشفت الانحراف بالعدد وشفت الانحراف بالقيمة. شفت الكمية المتوقعة. طبعا في انحراف إيجابي يعتبر لمصلحتك، يعني إن أنا كنت عايز 8 قياسيا بس أنا صرفت 7 اشتغلت بيهم، فكده بيطرح لك من التكلفة لأنك اشتغلت بتكلفة أقل واشتغلت بكميات أقل. فده الانحراف اللي هو بالسالب، ده بيبقى لمصلحتك يعني غالبا يعني. الكمية المتوقعة للاستكمال، طيب التكلفة المتوقعة، يبقى أنت فاضل لك كميات قد إيه من كل بند من البنود، والكميات دي بتترجم إلى فلوس قد إيه مطلوبة. وطبعا أدي حالة الأمر، وممكن طبعا نضيف إيه الحاجات التانية اللي كنا إيه شايلينها على سبيل المثال. طيب ده واحد كجدول. ممكن أشوف تاني جدول تاني، أقول له اديني
اديني الأعمدة. طبعا انت بتختار الأعمدة اللي تحب تظهرها، فبقى التقرير ده دايناميك معاك مرن، يعني تقدر تطبعه في حدود 3 4 أعمدة بس انت اخترتهم. طيب كمان انا اقدر اقول له هات لي هنا الايه الاوامر الانتاجيه، فيفرجك امر الامر ده مع كل البنود دي وضعه ايه. او ممكن تقول له لا ده انا عايز ايه بالحاله، ويقول لك قيد التنفيذ فقط. لان انا فوق عامل فلتر قيد التنفيذ. فممكن يقول لك لا طب منتهي اللي خلصهم اجماليات اللي خلصهم، طب ما اشوف اجماليات اللي خلصوا هات لي تصنيف الاب. فقال لك ادي الاوامر الانتاجيه المنتهيه. بند بند او تبويب تكلفه الطاقه مشي معايا ازاي عليه، وقيد التنفيذ مشي معايا ازاي عليه. اجماليات والمتبقي لاستكمال الامر والمتوقع واللي فعلا تكلفه اللي تنفذ، تكلفه الشويه اللي باقيين عشان يتنفذ، تكلفه الامر كله، وهكذا. يعني من ايه، من تحليلات ليك في صوره تانية زي كده. وطبعا ده بيتعمل له داونلود في صوره اكس، او تاخدها بشكل جرافيك فيعمل لك مقارنات. طب انا ممكن في المقارنات دي يعني بشوف بس ايه اعلى حاجه عندي. فلاحظت مثلا مصروف الكهرباء هو من اعلى البنود، هو ومصروف مياه التشغيل. فاشوف البند ده كان عالي فين. فقال لك ده كان عالي في امر الانتاج 86. يعني طبعا امر الانتاج ده طلع منه 3 باتشات يعني. فيقول لك الباتش رقم 3 فيه. فانت عرفت كده من الجرافيك ده انت الديفوهات عندك فين، يعني ايه اعلى النقط اللي خدت معاك تكلفة، ومع اي بند او مع اي تبويب يعني. فده واحد من الحاجات اللي موجودة برضو تقدر تشوفها بالطريقة دي. وطبعا هنا لو انت وقفت على النقطة يوديك ليها مباشرة. دي من ضمن الايه الحاجات. طبعا ترتب تصاعدي تنازلي للقيم، تشوفها في اكتر من فيو، وهكذا يعني. ومديك شرح، هو بيديك شرح للالوان اهوت. اللون الاحمر ده هنا تكلفة عمالة في الامر الفلاني، مديك رقم الامر وهكذا. ودي من ضمن الحاجات اللي انت ايه بتبقى برضو محتاجها، تحليلات باكتر من طريقة، اكتر من فيو. طيب لو رحنا نشوف حاجة كمان. لما اودو بتيجي تنتج الامر الانتاجي، اودو الطبيعي ان هو ما بقول له والله انا انتهيت من 4 او 5 حتت، هقول له انتج. لما بتنتج ال5 حتت اكيد بيشتغل معاك على الخامات بس، بيشتغل معاك على الخامات بس. فالتكلفة اللي حسبها على المنتج اللي طلع أو ال5 حتت اللي طلعوا هي تكلفة خامات بس. لا إحنا عملنا تعديل بإن إحنا بقينا نظهر تكلفة الأعباء الإضافية. فكمان التعديل ده هيروح يعدل أوتوماتيك تكلفة المنتج. فتكلفة المنتج مش هتبقى الإيه تكلفة الخامات بس، هتبقى تكلفة الخامات زائد تكلفة الأعباء الإضافية. وده القيد اللي هيطلع عن المنتج في الحسابات العامة. طيب نرجع لأوامر التصنيع تاني. نشوف واحد. لو انا انتجت واحده، ادي الخامات بتاعتي المكونات بتاعتي، وادي الايه التكلفه اللي عندي. هقول له تعالى انتج، انتج. لو رجعنا للمنتج بتاعنا ده كان 72 وكانت هنا داش واحد. لو رحت كده على الحسابات، ادي واحد. طيب هنشوف كده اهو، ناخد صوره ونروح على 1 و2 في التصنيع. ادي 72 2. ده أنتجنا فيه واحدة.
التكلفة الكلية 135. طبعا هو ما خدش خامات لأن قايل له صفار، يعني احنا ما حطيناش حاجة، فمشينا بس التكلفة بتاعة الأعباء. هتلاقي هنا القيد طالع بال 135، تكلفة الأعباء زائد صفر خامات. طيب نشوف الأمر الثاني. أنا بس بأكد لك إن تكلفة الأعباء الإضافية تم احتسابها زائد الخامات، الاثنين على بعض دخلوا في تكلفة المنتج، فأصبح المنتج النهاردة مع التعديلات اللي عاملينها بالشكل اللي شفناه بالتنظيمة اللي شفناها، مش واخد تكلفة الخامات فقط، واخد تكلفة الخامات زائد تكلفة الايه او نصيبه من تكلفة الأعباء الإضافية اللي احنا شفناه. ناخد الثاني اللي هو 72 واحد. ده التكاليف بتاعتي 795. التكلفة اللي اتحسبت هنا جات لي منين؟ قال لي والله عندك 675 تكلفة الأعباء زائد 120 تكلفة خامات، فالاثنين بقى 795. أصبحت تكلفة المنتج فعلا مش 21، يعني أودو كان هيطلع لك ال 21 ال 120، لكن مع التعديل والتحسين اللي عملناه في أودو وخلانا نشوف نصيب الصنف من تكلفة أعباء إضافية، اتغيرت قيمة الصنف، فأصبحت كام؟ 795 بدلا من 120. فاودو هيطلع دي بس لان اودو ما بيشوفش غير دي، زائد حاجه كده لو انت ضميت يعني للموضوع بتاعك الاوبريشن، وقلنا تكلفتها معموله بشكل لا يرضى عنه اي واحد بيفهم تكاليف اصلا. طبعا قليل الحيله بيشتغل باي حاجه، يعني المحاسب الاي ار بي طبعا حاجه رائعه وممتازه، لكن افرض ما عندوش اي ار بي فبيشتغل بالاكسل، فقليل الحيله بيشتغل باي حاجه، فمحاسبين كتير شغالين على اللي موجود في اودو از وخلاص، يعني الشركه عنده ما اشترتلوش تعديلات اضافيه او شركه البرمجه ما قدرتش تعمل، فيعني قبل بالوضع بشكل ما يعني. وفي كمان شركات ما بتعينش محاسب للتكاليف يمسك الحته دي، او بيبقى المحاسب ما بيهتمش بيها زي ما تقولوا بيطلعها يقول لك انا هفهم احسن من السيستم. ففي ناس كتير بتعدي عليهم الاخطاء دي اصلا في اودو شغال من غير اضافات يعني كمان، مبسوط قوي باودو وفرحان بيه وخلاص على كده. وفي ناس اشترت السيستم بتاع اودو مش مهتميه بالتكلفه بتاعه المنتج، هو مهتم يقول لك انا ليا كام عند العملاء وعليا كام للمورد، حتى ما بيهتمش ساعات يعني بالمورد اللي لما يكون عايز يشتري منه بضاعه تاني فبيحب يراجع هو طب هو ليه ايه وبيطالبني بايه وبتاع. ففي ناس يعني او معظم الناس كمان شغاله على الاي ار بي انه مهتم بحاجتين او عايزهم مظبوطين يعني. المخزون طبعا لو هو حاسس انه في حاجه بتتسرق في مخزونه، وككميات يعني مش مهم عنده اصلا قيمه المخزون بتطلع صح ولا غلط، يعني ناس كتير جدا شاري الاي ار بي مش مهتمين اساسا بقيمه المخزون بتطلع صح ولا غلط، ما بيعتمدش على الميزانيه اللي بتطلع من السيستم، هو مهتم قوي بكميات المخزون في حاجه بتتسرق ولا لا، ومهتم بكشف حساب العميل انا ليا فلوس قد ايه بره، والمبيعات يعني بشكل عام بعنا قد ايه، معانا فلوس قد ايه، جاي لنا فلوس قد ايه، علينا كام، دي مش مهمه قوي دلوقتي، انما لينا كام. بقيت السيستم ماشي صح ماشي غلط ما بيفرقش معاه، ده معظم الناس على فكره. فعلى كل يعني احنا بنتكلم الكلام اللي يرضي ربنا. عملنا الايه التكلفه انها تطلع صح. ليه بقى يعني احنا بنهتم بالتكلفه ومعظم من الناس ما بتهتمش، بعضهم بس بيهتم، بيبقى عايز يعرف يحسب السعر البيعي بناء على التكلفه عشان ما يروحش يسعر سعر بيعي يخسره، فعايز ياخد في اعتباراته كل بنود التكلفه المؤثره على الصنف علشان السيستم يمشي بالطريقه دي، يقوم السيستم ايه يطلع له التكلفه. هنقول حته من الحتت الجميله وده من الاخطاء الكبيره خالص كمان في اودو في التعامل مع الكيت. في طبعا في تقارير، معلش انا اسف نخش على الكيت وبعدين نقول التقارير. الكيت لو انا انتجت مثلا وجبه، ببيع وجبه بس بقى طبعا معرف البيل اوف ماتيريال، انا عندي هنا اهوت حاجه اسمها كيت، في هنا صنف اهو، مثلا ده وجبه، ده وجبه، الوجبه اما تيجي حضرتك تبيعها في نقاط البيع او كده او برنامج المبيعات العادي يعني، فالسيستم ما بيبعتش للمخازن اصرف واحد وجبه، لا بيبعت للمخازن ايه طبعا لو هي كيت،
او بيسموها عده يعني بالعربي في اودو، بيبعت للمخازن يقول له اصرف، هتلاقي عوضا عنها، اصرف الايه الخامات دي. فالمستند المخزني بتاع الصرف ما بيبقاش فيه صرف البضاعه دي، لا بيبقى فيه صرف المكونات بتاعتها. طبعا احنا مش هنصرف البنود الخدميه، هنقول والله الكيت ده مثلا بيحتاج يعني اي بندين كده، اي حاجه، آه، مثلا. فانا عايز ايه؟ الوجبه دي بكام؟ تكلفتها بصفر. تمام. فاودو لما تيجي تبيع الوجبه بيروح يصرف الخامات، فاذا برنامج المخازن ما شافش حاجه اسمها وجبه اصلا. فبرنامج المخازن مش هيعمل تحديث للتكلفه بتاعت الصنف، هو بيعمل تحديث للتكلفه بتاعت الصنف بناء على ان هو كان عنده متوسط محسوب، وبعدين اشترى بضاعه بمتوسط تكليف بسعر شراء جديد، فتجي دخلها المخزن فطلع متوسط جديد، فلو طلع معاه متوسط جديد يروح اوتوماتيك يحدث تكلفه الايه؟ تكلفه المنتج دي. طب لو وجبه، وجبه انا ما بشتري، لا بشتريها ولا ببيعها، يعني بالنسبه لبرنامج المخازن وجبه معموله بالطريقه، طبعا لو معموله تصنيع فبرنامج المخازن هيشوفها اللي هو على الاوبشن ده، لكن لو في مطاعم او حاجات او منتجات كتير انت عاملها كيت، فبرنامج المخازن ما بيشوفهاش، بيشوف مكوناتها بس، لانها ما ظهرتش عنده كمنتج تام اصلا ولا اتباعت، هو اللي اتباع عنده في برنامج المبيعات، مش العمليات المخزنيه وصرف البضاعه. برنامج المبيعات باع الوجبه، لكن كصرف بضاعه صرف الخامات في برنامج المخازن، فبرنامج المخازن ما شافش كلمه وجبه دي. فبناء عليه برنامج اودو مش هيحدث التكلفه بتاعت الايه؟ بتاعت الوجبه. فلو انت بتيجي كمدير تكاليف تعيد تسعير البيع بتاعك، عايز تبقى عارف الوجبه دي بكام عليك كتكلفه. فاحنا عملنا برضو من ضمن التعديلات انه اوتوماتيك بمجرد ما تبيع وجبه، يعني انا بمجرد ما ابيعها، لو بعتها في اي برنامج مبيعات يعني، اي عميل لو بعت وجبه زي مثلا اي حاجه تاكيد، ايه اللي راح المخازن؟ ايه اللي راح المخازن؟ اهو المخازن شافت المكونات بس، شافت المكونات بس. طيب، في حاجه من المكونات مش موجوده، في حاجات مش متاحه، اصرف. طيب، يبقى هو بمجرد ما باع الوجبه راح على المخازن اتصرفت المكونات، فاودو بيلعب على الحاجات اللي شافها في المخازن في تحديث تكاليفها وكده، وبيلعب عليها في الان مش في الاوت، يعني لو هي جايه زي ما عندي رصيد حالي وانا اشتريت عليه، ف ونوت ريتيرند يعني، يعني حاجات جايه لي كاضافات. طيب نرجع للمنتج اللي اسمه وجبه، انا ما رحتش عملت فيه اي تحديث، المنتج اللي اسمه وجبه اوتوماتيك هتلاقي السيستم ده بالتعديل اللي احنا عاملينه اوتوماتيك، بمجرد ما تبيع اي صنف طبيعته كيت مع التعديلات بتاعتنا السيستم هيحدث لك تكلفه الايه؟ الكيت، بحيث اما تيجي تبيعها، لان في عندك في اودو تقرير كده بيحسب لك هامش الربح في المبيعات، موجود في الحسابات برضو للمبيعات، فواتير موجود في برنامج المبيعات للاوردرات، يحسب لك هامش الربح. طب اذا كانت دي تكلفتها صفر يبقى هامش الربح ايه؟ 100%. فلا اوتوماتيك كل ما تبيع وجبه اللي هي يعني كل ما تبيع صنف طبيعه البيل اوف ماتيريال او شجره المنتجات بتاعته كيت، هتتحدث الايه؟ التكلفه اوتوماتيك بتاعته من البيل اوف ماتيريال. وده ما اتعملش للمنتج العادي اللي هو لا بتخش امر انتاج، لان يعني امر الانتاج بقى على حسب اللي حصل فعلا فيه، انما الكيت لا، الكيت انت بتصرف الخامات وفقا للوضع القياسي، فالوضع الفعلي مع الكيت هو يساوي الوضع القياسي، مفيش اي انحراف ولا اي اختلاف. انما في الامر الانتاجي اللي هيحصل فعلا هو اللي هيكلف المنتج بتاعنا، فده من ضمن الحاجات اللي اتعمل. نروح على تقارير. لو انا وقفت على الامر ده ممكن هنا اقول له اطبع لي، عملنا حاجه اللي هي ايه؟ انحرافات الامر الانتاجي، اي الامر الانتاجي مع الاعباء والانحرافات وتقدير الكميات
المطلوب من حضرتك كميات ايه عشان تستكمل الاوردر؟ الاوردر ده لسه يعني مفتوح معايا، ما زال مفتوح. فعندي تقرير للتقديرات بتاعت الايه، الحاجات اللي مطلوبه. فيقول لك والله انت عندك جدول اهو، الخامات المطلوبه، الكميه المراد انتاجها 4، الكميه المنتجه 4، انتجنا 4 فاضل 4 يعني. فانت محتاج خامات قد ايه متوقعه لاستكمال الاربعه الباقيين، ومحتاج كمان تكلفه اعباء اضافيه متوقعه ايه لاستكمال الحكايه. فدي واحده من الايه الحاجات اللي في التقرير. طبعا ممكن تعلم على كله وتديني طباعه ل... للتقرير ليهم كلهم، او تختار واحد او اتنين يعني. فممكن تختار الايه الاوامر الانتاجيه اللي قيد التنفيذ، وتتفرج على الاوضاع الخاصه بيها بس مثلا. او تختار واحد، او تدخل عليه وتلاقي هنا، هتلاقي في هنا ايه، طباعه. هتلاقي هنا التقارير. فمن اي مكان يعني تشوف من بره وتختار كذا واحد يطبعهم لك مع بعض، او تقف على الامر الانتاجي وتعمل طباعه. فشوفنا احنا الايه التقديرات. ممكن شوف الانحرافات، لو هو انا عايز اشوف امر يكون فيه انحرافات، فيه انحرافات ده نطلع تقرير الانحرافات بتاعه. الانحرافات اللي عندي جايب لك اتنين تيبل برضو، الانحرافات في الكميات الخامات، والانحرافات في الاعباء الاضافيه. انت كنت المفروض الكميه الواجب استهلاكها كنت عايز اتنين، وبعدين لا انت خدت واحد، ويبقى انت عندك هنا ايه، ماينس واحد. انت وفرت واحد، كان المفروض قياسيا هتاخد اتنين من البند ده، وهكذا. البند ده صفر، لان انت يعني لو تفتكر واحنا بنشرح من شويه قلنا لا ده احنا استعملنا الكهرباء، ما استعملناش الغاز، فبند الغاز صفرناه، فانت كنت عايز منه اتنين واجب استهلاكهم قياسيا، لكن الكميه الانحراف اللي عندي صفر، وهكذا. ويديك الايه التحليلات، ويديك الاجماليات. في عندنا كمان تقرير. طيب يبقى شفنا انحرافات وتقديرات. ممكن بقى طب اللي حصل فعلا ايه؟ ليه تقرير. فاللي حصل فعلا ايه؟ ليه تقرير. الانحرافات لها تقرير، المستهدف او المتوقع انفاقه ليه تقرير، سواء على الخامات او يعني حتى اودو مش مطلع لك يعني الخامات، بالنسبه للخامات ما بتطلعلكش تقرير ليها. المستهدف والمتوقع والانحرافات مش عارف. فحتى لو مش هتشغل بنود الاعباء الاضافيه معاك، انت برضو محتاج تراقب الكميات وانحرافاتها اللي حصلت. فكمان ده مغطيها لك بالمره يعني، مش بس موضوع تكلفه اعباء اضافيه. فالخامات المستخدمه فعلا، والاعباء الاضافيه اللي استخدمت فعلا وتكلفتها، اجمالي تكلفه التيبل الخاص بالخامات المستخدمه، واجمالي تكلفه التيبل الخاص بالاعباء الاضافيه، واجمالي الاثنين على بعض، اجمالي الكميه كلها. ودي الكميه المراد انتاجها، والكميه المنتجه، وهكذا. فده من ضمن الايه التقارير اللي عندي. في كمان تقرير للبيل اوف ماتيريال، تقدر تطبع التقرير بتاع تحليل تكلفه شجره المنتجات. لو رحنا على منتج زي برضو ما كنا بنشوف هناك، ممكن تقف كده وتقول له طباعه، النظره العامه دي بتاعت اودو، وده ايه بتاعك. او انك انت تقف على منتج اتنين وتطبع، او تروح تطبع من جوه البيل اوف ماتيريال نفسها. اودو كان عامل لك واحده هنا كده، آه، يعني ما طبعا لا تشمل الايه غير الخامات بس. فعملنا لك واحده تديك خامات وبنود اعباء اضافيه قياسيه. فتكلفه شجره المواد، والمواد اللي عندي ماشيه ازاي في الشجره، والبنود اللي عندي، فتقدر تطبعها للاعتماد، للمراجعه، تحتفظ بيها. اللي هو الاستراكشر اللي اتعمل طبعا اودو
عامل استراكشر خامات فقط، لان هو ما خدش في اعتباره هو الحكايه بتاعت الاعمال الاضافيه دي، ما يعرفهاش، ما سمعش عنها يعني. فطبعا هنا ده الاستراكشر الجديد بعد التحسينات اللي عملناها، وشكرا لحضرتك.